متابعينا الكرام، متابعين مجمع معامل ومعارض الشمر للاثاث العراقي. حبينا اليوم نطلع عليكم بالموديلات اللي متوفرة وجاهزة للحجز. راح نقطع لكم الموديلات يعني مقاطع صغار، اي موديل يعجبك تقدر تاخذ الصورة مالت الموديل وتنزلنا اياها، وطبعا التخفيضات مستمرة. وحبيت انوه لكم بشغله، بان احنا بكل غرفة راح نذكر بها بطاقة الضمان. الوحيدين احنا مجمع معامل ومعارض الشمري يعطي هاي بطاقة الضمان. هاي بطاقة الضمان نذكر لكم بها تفاصيل الغرفه، نوعية الخشب، نوعية الحشو اللي مشتغليها داخل الغرفه، لان كثير من الزبائن زين جاي تخاف من خدمة التوصيل وحقهم هذا. احنا حبينا نسوي لكم بطاقة الضمان حتى تضمن حقك وحقنا. انتظرونا بالموديلات الجاية. رجعنا لكم بالموديلات. طبعا هذا هو الموديل، موديل فيروز. هذا الموديل يكون ضمن الدرجة الاولى ومن الاصباغ ال clear matte المطفي. هذا الموديل سعر مالته يكون 3 ملايين ونص، شامل الشحن نقل مجاني الى جميع محافظات العراق. اذا عجبك هذا الموديل اخذ الصورة مالته وراسلنا، راح نزودك بباقي التفاصيل. موديل مسرح سندريلا. طبعا هذا الموديل من ضمن الدرجة الاولى، من ضمن الاصباغ الصاج اللي معودينكم عليها. هذا الموديل تلقون المقطع مالته والتفاصيل داخل الصفحه، والسعر مالته يكون ب 2800، شامل الشد والنقل مجاني الى جميع محافظات العراق. موديل ارجوان. هذا الموديل يكون ضمن الدرجة الاولى وضمن الاصباغ الصاج، والسعر مالته يكون ب 3 ملايين وربع. طبعا هذا الموديل اثبت جدارته بالمبيعات، سحب كلش عليه قوي، والاكتاف والزان كله يكون زان روماني. هذا الموديل يكون شغل عراقي 100%، الاصباغ مالته تكون ابيض وتطعيم رصاصي، والسعر مالته يكون ب 2750. سندريلا، والسعر مالته يكون ب3 وربع. طبعا اللون مالته يكون ابيض وتطعيم ذهبي، داخل صاج والخارج MDF، شغل عراقي 100%. كثير من الزبائن تراسلنا تقول هاي الموديلات اللي جاية تشروها الالوان الابيض تركي، لا، كله شغل عراقي بايادي عراقية. ياسمين، هم شغل عراقي وهم درجه اولى، والسعر مالته يكون مناسب جدا. طبعا هذا الموديل بقت قطعه واحدة فقط، والسعر السابق مالته كان ب3 وربع، حاليا 2750، شامل شحن النقل مجاني. موديل حور، والسعر مالته يكون بالسابق ب3 وربع، حاليا سعره يكون ب3 ملايين، شامل الشد والنقل. طبعا شغل عراقي 100% مثل ما تلاحظون، داخل صاج، خارج يكون MDF. لكم بالموديل مسرح رغده، وتكون سعره ب3 وربع، شامل الشد والنقل مجاني لكل المحافظات. هذا الموديل يكون من ضمن الدرجة الاولى، من ضمن الاصباغ ال clear matte. موديل سمار، تحفة فنيه، شغل عراقي، الوان عراقيه، والسعر مالته بالسابق كان 4.5، حاليا سعرها يكون ب4 وربع. طبعا الوجه ماله كله يكون معاكس، الداخل ماله كله يكون صاج، الاكتاف زان، الحجر زان، يعني واحد على واحد، وان شاء الله راح تنال اعجابكم. موديل اسيل، والله تحفة فنيه، شوف الالوان، شوف التطعيم. طبعا هذا الصباغ هذا صباغ مصري عندنا خاص بهيك الوان، بهيك تحف. موديل اسيل السعر مالته يكون ب4 ملايين، شامل الشد والنقل مجاني. هذا الموديل يكون ضمن الدرجة الاولى، ضمن الاصباغ ال clear matte المطفي. فنيه، رسم، اصباغ، نجاره، يعني واحد على واحد. السعر مالته يكون 4 وربع. هذا الموديل يكون ضمن الدرجة الاولى، ضمن الاصباغ ال clear matte المطفي. هذا الموديل ناشرين مقطع بتفاصيل الغرفة كلها، حبينا نراويكم اياها. طبعا جاي تراسلنا يقول يا نريد نروح من الفرع الثاني ببغداد نشوف شنو الموديلات اللي متوفرة به. هذه الموديلات اللي هسه داخل المقطع كلها متوفرة وجاهزة للحجز، يعني تحجز اليوم توصل لك خلال 24 ساعه، وراح توصل لك وياها بطاقة الضمان نفس ما ذكرنا لكم، وان شاء الله راح تنال اعجابكم. طبعا اي غرفة جاي نشرح عليها راح توصل نفس ما بالتصوير ونفس المواصفات اللي ذاكريها. كثير من الزبائن جاي تقول يا بخاف نحجز شيء ويوصل لنا غير شيء، طبعا احنا الوحيدين ما عندنا هذا الشيء. كل غرفة وياها بطاقة ضمان توصل لك تنصب بالبيت، تجيب اي نجار، يا نجار شوف لهذه الغرفة نفس المواصفات اللي ذاكريها بالوصل، اذا نفسها بالخير وبالعافيه، واذا مو نفسها لك حق الرفض. العنوان: بغداد، تقاطع النهروان، مقابل مطعم السجاد. النوع خدمة الشد والنقل مجاني الى جميع محافظات العراق.